يحدث هناك في اكتشاف كبسولة تعتبر الحدث الأبرز اليوم على صعيد الكشف عن الأمراض الباطنية بواسطتها لتحل تدريجيا كبديل للمنظار أو الكاميرا الثابتة. هذه الظاهرة الجديدة تعم كثير من المتخصصين والأطباء اليوم المتابعين للثورات الجديدة في عالم الطب، والمرضى سيكون لهم تفاعل إيجابي معها، خاصة وأنها ستوفر عليهم الكثير من المعاناة والألم بتعرضهم للمنظار والخطر على حياتهم من استخدام التخدير الذي يساء استخدامه أحيانا مما يؤدي إلى وفاة المريض في حالات معينة. صباح الخير يا كويت، تلقي الضوء على الثورة الجديدة واستضيف مباشرة من العاصمة الروسية وعبر الأقمار الاصطناعية المهندس ديمتري ميخالوف وهو صانع الكبسولة. Good morning and welcome to Good Morning Kuwait. Good morning. We have a report. We're going to see it together and then we're going to come back. هذه الطبيبة الروسية المسلمة الحاصلة على جائزة الدولة الروسية لأفضل دكتورة في علاج الأمراض الباطنية، الطبيبة لاندش، تؤمن بأن التشخيص السليم هو نصف العلاج، ولا تأخر الحالات المرضية وبالذات في الأورام السرطانية حتى يصل إلى مرحلة مستعصية يصعب علاجها في التشخيص الإكلينيكي الذي يجريه الطبيب سواء عن طريق أشعة الموجات الصوتية أم القساطر الطبية وأشعة الرنين المغناطيسي والمنظار التقليدي والكاميرات ذات الأنبوب المثبت الذي يدفع بالحنجرة ويسبب الأعراض الجانبية للمريض من جرح في المريء أو المعدة. ناهيك عن آلام كثيرة، طموحها كان في صنع هذه الكبسولة، وعلى الفور اقترحت على الدكتور إيغور جوكوف الحاصل على جائزة الحكومة الروسية بالعلوم الهندسية وديمتري ميخايلوف تصنيعها بروسيا والتحكم بمسارها. طموحي كان علاج المريض وتشخيص المرض بشكل دقيق وبدون ألم أو أعراض جانبية، وهذه الكبسولة حققت طموحنا كأطباء. كانت ابنتي تشكو من مرض المعدة وطرحت الدكتورة فكرتها علينا فقمنا بتصنيع الكبسولة. وبالفعل قام هذا الفريق بتصميم هذه الكاميرا والتي حملت اسم الطبيب لاندش. هذه الكبسولة الصغيرة يبتلعها المريض لتشخيص كل الأسرار التي تكمن داخل الجسم دون أدنى ألم أو تخدير. تغوص هذه الكبسولة في المعدة والأمعاء الغليظة والدقيقة وتلتقط صورتين في كل ثانية، وبعد 8 ساعات تصبح الكبسولة فضلات لا حاجة إليها، فما تلتقطه من صور يخزن تلقائيا بجهاز خارجي. هذه البرمجيات الخاصة التي أدخلت هنا تقوم بجمع كل المعلومات التي يريدها الطبيب، ومن خلالها يستطيع تحليل كل شيء عن المريض من مرض أو نزيف داخلي أو غير ذلك من الأمراض الباطنية. سنرسل هذه الكبسولة للفضاء ليستخدمها رواد الفضاء. ميزة الكبسولة الروسية عن غيرها أقل تكلفة، ويستطيع الاختصاصيون التحكم بها وتحديد مسارها داخل المعدة وإرسالها إلى الفضاء وإنقاذ المرضى من الحالات المزمنة. إنجاز طبي فريد من نوعه. كاميرا صغيرة الحجم يبتلع المريض مكنة اختصاصية للوصول إلى أجزاء دقيقة في الجسم وسبب أغوائه بعد أن كان من المستحيل تصويرها بالطريقة التقليدية بالمنظار. نسائها ببرنامج صباح الخير يا كويت، موسى. Good morning, Mr. Mikhailov, and welcome to Good Morning Kuwait again. Good morning. First of all, we'd like to ask you about the importance of this capsule to diagnose some of the disease. As a matter of fact, I think it's one of the best ways to tap your gastrointestinal tract. First of all, this capsule is the second generation of endoscope capsules, and it allows not only to go through the whole gastrointestinal tract like most other capsules do, but it also can be stopped, it can be controlled by doctor inside. إذا هذه أفضل طريقة لرؤية الأمعاء من الداخل يقول المهندس ميخالوف، وتختلف هذه المجموعة التي هي من الفئة الثانية من كبسولات المعدة، تختلف عن الأخرى بأنه يمكن توقيفها عندما يريد الطبيب ذلك. The doctor who invented this capsule is called Landыш. Yeah, that's why it is called Landыsh. Yes, actually there are several developers, and she's one of the main developers. She's Muslim, and she has decided to develop this capsule. It would be good for Muslims, where colonoscopy is sometimes forbidden.
إذا الدكتورة التي طورت هذه الكبسولة هي ضمن مجموعة فريق أو ضمن فريق من الأطباء طوروا هذه الكبسولة. هي مسلمة وتقول أن هناك بعض البلدان التي تمنع المنظار الذي يستخدم عادة للإمعاء ولذلك فقد طورت هذه الكبسولة لتحل مكان المنظار. Well, what's so different regarding the Russian capsule? You mentioned earlier that you can stop it or the doctor can stop it whenever he wants. What about the other aspects? Yes. Actually, it can be stopped in any part of your gastrointestinal tract, and that's very important for doctors because there are capsules in the world. There are capsules in the USA, there are capsules in Japan, but that capsule cannot be stopped, and it's very important for the doctor because if you have cancer, for example, in your stomach, the doctor has to study the area and he has to test the capsule. إذا هذه الكبسولة تختلف عن غيرها بأنه يمكن إيقافها عندما يريد الطبيب ذلك. هناك كبسولات منتشرة في اليابان، في أمريكا وفي بعض الدول أخرى، ولكن هذه الكبسولة تختلف عن هذا الأمر أنه لو وجد مثلا الطبيب أن هناك في منطقة الإمعاء هناك سرطان يمكن توقيف هذه الكبسولة في هذه المنطقة ليشاهدها بشكل أكبر وبشكل أكثر دقة. Is the capsule expensive? What about the price? Is it different than the other capsules? The price of other capsules is about $1,000. The price of our capsule is about $300. It's very cheap. It's because we use new technologies to produce the capsule. إذا يستخدمون تكنولوجيا جديدة في هذه الكبسولة. الكبسولة التي تعودنا أن نراها يبلغ سعرها $1000، أما هذه الكبسولة الجديدة فيبلغ سعرها $300. How does it work? Do you swallow it with liquid? Yes, everything you have to do is just swallow this small capsule and you have to drink some water and that's all. Then you can do your normal life. And the doctor, if you want, can control your capsule inside your gastrointestinal tract. As the capsule transmits, everything is recorded to a small image recorder you wear in your pocket, and in the end of the day, you just pass this recorder to the doctor, and you don't have to find the capsule. It's one-time use. So I don't have to stay at the clinic. I can go on with my life with a small recorder in my pocket. You can go. Yes, and in 3 hours after you swallow the capsule, you can stop eating. So it's normal life, no pain anywhere. إذا لا يوجد أي ألم بسبب هذه الكبسولة، تناولها مع القليل من الماء وبعدها تستطيع أن تعيش حياتك وتضع المسجل الذي ينقل صورة هذه الكبسولة في جيبك، وبعدها تسلم هذا الجهاز في نهاية النهار إلى الدكتور ليشاهد هذه الصور. يقول بأن يستطيع أي شخص أن يمارس حياته بشكل طبيعي بعد تناول هذه الكبسولة دون ألم، ويستطيع تناول أي طعام بعد 3 ساعات من تناولها. Does it cause any side effects? No side effects at all. No side effects. It's our advantage. How do you see the future of this capsule? Actually, we would like to start sales in the Muslim world because we know there is the most important thing now because of the problems with the colonoscopy. And I think this year we will start in the United Arab Emirates, start our sales in the United Arab Emirates for the Gulf countries, for Egypt and for Turkey. إذا سيتم بيع هذه الكبسولة في الدول العربية والإسلامية. يقول بأنهم يودون بيعها بداية سيبدأون بالإمارات، بدولة الإمارات، وبعدها ينتقلون إلى دول الخليج الأخرى وأيضا جمهورية مصر العربية وكذلك ذكر تركيا. How long does it take to see it out of Russia? Months, years? To see it, for example, in Emirates and Kuwait? I think we will be able to start in Kuwait, I think, in the beginning of next year. We still need some investment to finish the capsule for the actual sales. We need this production to be started in Dubai, and we need investors who will invest for capsule to be produced
there on that plate, because currently we have just technology and we can start producing wherever in the world we want.